صاحبي مالو؟ ياك محمد السادس، ياك ما كتبغيش تقول لهم شوفوا شعبي مالو، ما كتقدرش تقولها لهم. علاش الملك؟ علاش انا كنشوف ولدي الصغير تيضحك ليا في وجهي وانا كنشوف فيه كنقول غير المن غنعطيك امير ولدي، المن غنعطيك؟ شكون غيحنفك ولدي؟ ياك الملك، ياك محمد السادس، رديتيني شفايا المغاربة، ياك محمد السادس. علاش ما تقولش البوليس نوضوا تخدموا؟ علاش ما تقولش لهم طلقوا ليها الماء؟ ها ياك محمد السادس، هذه الاسرة المغربية ديالك، ياك. محمد السادس مرضوها وعصبوها وخرجوا قولوا ليها حمقى، مرضوها وعصبوها. ها داري، ها داري، ها داري، عصبوها ومرضوها وخرجوا قولوا راه معصبة. عصبوها ومرضوها، عصبوها ومرضوها وخرجوا قولوا راها حمقى. ياك محمد السادس، ياك ما كتقولش البوليس نوضوا خدموا. ياك محمد السادس، شك. ياك محمد السادس، ها هي المرأة المغربية محمد السادس، ياك ملك المغرب، ياك ملك المغرب، ياك محمد السادس. تفرج فيا تقتل، ياك البوليس ولاو خدامين مع اللي عنده الفلوس، حنا ماشي مغاربة. ياك ملك المغرب، ياك محمد السادس، حنا ماشي مغاربة. شنو جلس فوق الخرا انا؟ شكون انت؟ شكون انت الملك؟ شكون انت محمد السادس؟ نجلس انا، ياك ملك المغرب، ياك محمد السادس، ياك محمد السادس، يا حكار، انت حكار، انت حكار، انت ملك حكار، انت حكار، انت قتال، انت قتال، انت قتال، انت قتال، انت قتال، انت ملك قتال. علاش ما تقولش لهم خرجوا وعاونوه؟ علاش ما تقولش لهم نوضوا عاونوها؟ علاش ما تقولش لهم ما تخليوهاش تفرق ولادها؟ علاش الملك؟ الخوت، المهم السلام عليكم. كما شفتوا هاد السيدة هادي هانتوما كتشوفوا خرجات كتعرى وكتعاير الملك ديالنا الله ينصرو الله يحفظو، وكتهمو شي اتهامات خطيرة. هاد السيدة لا كانت حمقى تمشي تداوى، هادشي اللي كنعرفو. الا كانت حمقى تمشي تداوى، ولا كانت بعقلة تمشي تتربى، هادشي اللي كنعرفو حنا. المهم انا هادشي غير صيفطوه لي، ما شفت والو، ما حضرتش ال live. بصح كنشوف التليفون كيصوني يقول لي راه هيام راه محيحه راه كتسب الملك ومعريه وهادي. دخلت كنشوف هادشي هذا، اللهم هذا منكر، اللهم هذا منكر. الملك ديالنا راه خط احمر، راه الا ما كانش الملك الله ينصرو راه تكون السيبه في البلاد، راه يدخلوا عليك للدار يغتصبوك يقتلوك يمرمدوك. ولكن راه الملك هو اللي كيحمينا، الملك هو اللي حامي الشعب، الملك هو اللي حامي 40 مليون مواطن، والملك هو اللي كيخدم البلاد، والحمد لله زايد بالبلاد القدام الحمد لله. فهمتي يا المتسخة؟ حشمنا العرض ديالك ووقر غير ولدك، راكي عريانة وطلع معرية تما ولدك حداك عمرو 12 عام ولا. ما احترمتي لا ولادك، ما احترمتي الشعب المغربي اللي كيدعمك واللي مطلع لك قناتك، ما احترمتي ملك البلاد، ما احترمتي عائلتك، ما والو. شنو هاد التخربيق هذا؟ هادشي كامل ما طلقولكش الماء، ايوا خلص الماء، خلص الماء يطلقولك الماء. واش بغيتي الماء فابور؟ واش دابا نتينا من دون المغاربة بغيتي الماء فابور باطل؟ خلص الماء يطلقوا لك الماء. المهم الخوت هادشي هذا زاد على الحد ديالو، السيدة طغات بزاف. اللهم هذا منكر، ما جبرت ما نقول. نتمنى ما عرفت. المهم الخوت خلونا التعاليق ديالكم والآراء ديالكم، شنو رأيكم في هاد السيدة هادي؟ ويلا مع السلامة.